بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن شاء الله في هذا الفيديو راح أستعرض مكيفات الهواء اللي تعمل بالطاقة الشمسية، طريقة عملها، أنواعها، مزاياها، عيوبها وتفاصيل أخرى. حقيقة مثل ما نعرف فإن قطاع التكييف هو أكثر القطاعات استهلاكا للطاقة، وبالتالي لزاما أن نبحث عن حلول لتقليل استهلاك الكهرباء في هذا القطاع. انتشر في الآونة الأخيرة استخدام مكيفات الهواء التي تعمل بالطاقة الشمسية. حقيقة بحثت في اليوتيوب واطلعت تقريبا على أغلب الفيديوهات المنشورة في هذا المجال، لكن للأسف أغلب الفيديوهات المنشورة هي تتحدث عن الموضوع بشكل سطحي، بشكل مبسط، تطرح الموضوع بشكل مبسط، مجرد أن يصور منظومة تعمل بالطاقة الشمسية، يصور منزل بمنظومة تكييف بتعمل بالطاقة الشمسية، وبدون الخوض في تفاصيل هذا الموضوع. وبما أن الموضوع هو يقع ضمن تخصصي، وبما أن قناتي هي قناة علمية تهتم بنشر محتوى علمي هندسي باللغة العربية، فإذا إن شاء الله في هذا الفيديو راح أوضح طريقة عمل هذه المنظومات حتى تكون الفائدة عامة لعامة الناس وللأشخاص المتخصصين في هذا المجال. قبل شرح طريقة عمل منظومات تكييف اللي تعمل بالطاقة الشمسية، لابد أن نعرف طريقة عمل المكيف العادي. المكيفات العادية اللي تعمل ضمن دورة التثليج الانضغاطية تتكون من الأجزاء الأساسية التالية مثل ما نشوف بالفيديو اللي أمامنا، هي ضاغط، مبخر، مكثف، وصمام التمدد. يأتي مع التثليج السائل البارد إلى المبخر، يسحب الحرارة من الهواء، يبرد الهواء، بالتالي نتيجة لذلك يسخن ويتحول إلى بخار، يسحب الضاغط، يضخه إلى المكثف الكوندنسر، يتبرد، يطرح حرارته ويتكثف، ويرجع يمر بالصمام التمدد، يتخفض الضغط، وهكذا. فبالتالي مثل ما نشوف الجزء الرئيسي الشغال الفعال بالدورة اللي هو يعمل على تدوير مائع التثليج الغاز، وبالتالي استمرارية عمل المكيف هو الضاغط، وهو الجزء الوحيد اللي يسحب ويستهلك طاقة كهربائية. إذن بالتالي مهم جدا أن نبحث عن حلول لتخفيض استهلاك الطاقة الكهربائية في الضواغط أو لإلغائها، يعني استخدام مكيفات تعمل بدون استهلاك كهرباء. هذه المكيفات هي ممكن أنه المكيفات اللي تشتغل على الطاقة الشمسية. إذن ما هي طريقة عمل مكيفات الطاقة الشمسية؟ بالغالب المكيفات اللي تعمل بالطاقة الشمسية تعمل بطريقتين. الطريقة الأساسية والمهمة بالحقيقة هي أنه منظومات اللي تستخدم دورة التثليج الامتصاصية الابزوربشن سايكل بدل الدورة الانضغاطية العادية. وبهذه الدورة مثل ما نشوف بالصورة اللي أمامنا أيضا الأجزاء الرئيسية الأساسية اللي هي المبخر، المكثف، وصمام التمدد موجودة نفسها، لكن بدل الضاغط نستخدم مجموعة من المكونات اللي هن وعاء الامتصاص والمولد، حيث نستخدم ماء ثاني يمتص مائع التثليج، إلى قابلية على سحب وامتصاص بخار مائع التثليج، وعند تزويده بالحرارة راح يتفكك هذا المائع، هذا الخليط، ويستمر عمل يعني تدوير مائع التثليج خلال الدورة. إذن نحتاج في دورات التثليج الامتصاصية حرارة بدل الكهرباء، حرارة تشتغل على الحرارة، أي مصدر حرارة بدل الكهرباء، حقيقة أي مصدر حراري، بخار حار، ماء حار إلى آخره، أو ممكن أن نستخدم الطاقة الشمسية لتوفير الحرارة. مثل ما قلت النوع الرئيسي الأساسي هو اللي يستخدم دورة التثليج الامتصاصية. بالتالي إذا نلاحظ الصور اللي أمامنا مكيفات عادية، سبلت عادي، لكن يكون مزود بجزء ملحق. هذا الجزء اللي نشوفه هو مو خلايا شمسية، مو تحويل الطاقة الشمسية إلى كهرباء، وإنما هو سولار كولكتر، مجمع شمسي يجمع الطاقة الشمسية يحولها إلى حرارة، نتيجة لذلك يسخن الماء، هذا الماء يجيني حار إلى دورة التثليج، يسوي عملية الفصل بالمولد، وبالتالي يشغل دورة التثليج الامتصاصية ويشتغل المكيف. إذن بهذا النوع من الدورات نستطيع أن نستخدم مجمع شمسي والطاقة الشمسية حتى نشغل المكيف بدون أن نستخدم الكهرباء أصلا. النوع الآخر حقيقة واللي هو الموجود باليوتيوب، أغلب اليوتيوبات اللي شفتها يستخدموا يعني يشرحون على هذا النوع، هو أن نستخدم مكيف عادي يستخدم الضاغط، لكن نستخدم الخلايا الشمسية. الخلايا الشمسية هي تحول الطاقة الشمسية إلى كهرباء، وبالتالي الكهرباء اللي يحتاجها الضاغط نولدها من خلال الخلايا الشمسية.
حقيقة من وجهة نظري أعتقد هذا النوع مو مجدي، غير مجدي. ليش غير مجدي؟ لأن إذا تشوفون الفيديوهات أنه مغطي السطح بالكامل بالخلايا الشمسية، مستخدم كل مساحة السطح حتى يشغل مكيف واحد، لأن نعرف إحنا المكيفات تحتاج إلى طاقة كهربائية عالية، والخلايا الشمسية تولد طاقة محدودة، تحتاج إلى مساحة كبيرة حتى تنطيني هاي الطاقة. بالتالي إذا أنا أستخدم السطح كل مساحة السطح حتى أولد كهرباء، شغل مكيف واحد مو مجدي. ليش؟ لأنه أنا عندي بالبيت مو مكيف واحد، أكيد أكثر من مكيف، فبالتالي راح نحتاج مساحات كبيرة جدا حتى نشغل هذه المكيفات. عموما أما نستخدم مولدات يعني سولار كولكتر تنطيني حرارة وبالتالي نشغل دورة التثليج الامتصاصية، أو نستخدم الخلايا الشمسية اللي تولد كهرباء ونشغل بها المكيف بشكل مباشر. ما هي ميزات هذه المنظومات؟ ميزات الرئيسية للمكيفات اللي تشتغل على الطاقة الشمسية هو أنه كل ما تكون يعني نحتاج إلى تبريد أكثر، يعني معناتها الحرارة متوفرة أكثر، الشمس متوفرة أكثر، وبالتالي كفاءة وأداء هذه المنظومات وهذه المكيفات يكون أكثر. لذلك العلاقة طردية ما بين الحاجة إلى التبريد وتوفر الحرارة. ومثل ما نعرف احنا خاصة في دولنا العربية الجو حار دائما، والطاقة الشمسية متوفرة بكثرة، وساعات الشروق تكون كبيرة، لذلك يمكن أنه نستخدمها في تشغيل منظومات التكييف، وبالتالي نوفر التبريد على مدار النهار. وممكن هاي المنظومات تكون مزودة يعني منظومة أنه بالليل أو بالساعات الأوقات اللي ما تكون بها الشمس متوفرة ممكن أنه نشغلها على الكهرباء العادية، لكن أنه نتغلب على فترة النهار اللي هي وقت الذروة، وقت الحاجة إلى التبريد باستخدام الطاقة الشمسية، فهذا شيء مهم جدا يخفض من استهلاك الكهرباء. عيوب هذه المنظومات، من عيوبها أولا أنها تحتاج إلى صيانة وإدامة دائما، لأنه عادة ما تكون الأجواء مغبرة ووجود الغبار والتراب يغطي الخلايا أو المجمعات الشمسية ويقلل من كفاءتها، إذا دائما تحتاج إلى تنظيف وصيانة وإدامة. أيضا حقيقة هي أعقد من المكيف العادي. مكيف عادي تجيب مكيف أو سبلت تشده وانتهى الموضوع، لكن بهذه المنظومات بها ملحقات، بها مجمع شمسي، بها خلايا شمسية، بها توصيلات، بها مساحة، فتركيبها يكون أعقد، والسبب الرئيسي هو غلاء سعرها. السعر الغالي طبعا سعرها يكون يعني كثير جدا مقارنة بالمكيفات العادية، وهنا هذه المشكلة. نلاحظ عدم وجود اهتمام بالاستثمار في مجال في قطاع الطاقات المتجددة، لا من قبل الدول ولا من قبل المستثمرين أو الشركات، وبالتالي يعني المواطن بدل أن يشتري مكيف يعني مثلا على سبيل المثال، هاي الأرقام غير دقيقة، فقط مثلا ب $300 ويجيبه يشده، أو يروح يشتري مكيف يعمل على الطاقة الشمسية مثلا ب$1000 أو $1500. حقيقة الفرق كبير بالسعر، وإحنا المشكلة الرئيسية ما عندنا قيمة للطاقة. الكهرباء عادة عندنا أثمانها رخيصة، ويجوز نسبة كبيرة من المواطنين أصلا ما يدفع أجور كهرباء، أو إذا يدفع فيدفع شيء بسيط. إذن صعب عليه أن يفكر يجيب مكيف أضعاف سعر المكيف العادي حتى يوفر بالطاقة، لأنه أصلا ما مهتم لهذا الموضوع. إذن بالتالي مهم جدا أن ننشر ثقافة الطاقات المتجددة، ثقافة استخدام والاستثمار في الطاقات المتجددة، حتى نتحرر من القيد هذا اللي موجود، هو الاعتماد على النفط، على الطاقات التقليدية، لأنها آخذ بالنضوب والانتهاء، وبالتالي أنه يعني نوفر في قطاع الطاقة وهذه المكيفات، رغم أنه سعرها الابتدائي غالي، لكنه ورا كذا سنة تصير عملية الاسترداد، يعني تطلع فلوسها مثل ما نقول بالعامية، وبالتالي تصير مجانية، وممكن أن نشغلها بدون استهلاك أي طاقة كهربائية، وبالتالي توفر له بالطاقة، تحل المشاكل الأخرى متعلقة بالطاقة مثل تلوث بالبيئة، ظاهرة الاحتباس الحراري، وإلى آخره من هذه المشاكل. وشكرا جزيلا.